نقول حمام الهنا ونعيمة نوني. قلت قبل لا انام اسوي روتين عنايتي مال skin care وياكم. still اني استخدم هذه المنتجات الكورية اللي هي Beauty of Joseon. احط ال toner، انا احط ال toner بهالطريقة بنات، بدون ال cotton. هذه الطريقة الكورية يحطوها هيك. ونترك البشرة تمتصه. نسوي مساج لبشرتنا وبعدين بعدها راح نستخدم السيرم اللي ينطي نضارة وشد للبشرة.